العناء لنفسك كتبتي جو تبوزي اون كيسيون ضروري كتبي لا كيسيون ديريكت نقول لك لا ما تسولينيش لا حبيبه سوليني خدي راحتك. الوغ بالنسبه للناس اللي قلت لهم هزوا كوكوطكم وطاجينكم ودلاحتكم راه ما كذبتش، ولكن علاش بنادم محسوس خدا معيورات باش حسيتو بها زعما احتقتكم ما احتقتكمش. انا مشيت للبحر مع خالتي الضاومي وبلاج دافيد كنا كنديو الدلعه وحنا كنا كنديوه مقطع في دي بواطون بلاستيك ما كنلوحوش الزبل ديالو في الرمله لا ديفيرونس. ولا دراتكم وما كنديوش الكوكوط كنديو دي ساندويتش لان باش دير الكوكوط للبحر وتصفري الكوكوط على الناس جالسين حداك جايين نرتاحوا ماشي هضره لا. وباش تكوني انت غادا تبحري والجميله حداك والروايح شعرك لاصقه في ريحه البرقه ديال الناس اللي حداك زعما ماشي هضره ماشي. كنحترمكم وبصحتكم كوكوطكم وطاجينكم والبحر ديال الشعب كامل. غير هو كاينين مثلا ما تعيقوش لانني انا راه شفت كسكسو في البحر البرمه البوطه محفوره في الرمله قسما بالله ومخلي لها غير الكانون طالع وربما هو غادي يكون كسكسو لذيذ كنتخيل داك الكسكسو كي غيطلع نخلص عليه وناكلو ولكن شويه قاصحه كسكسو السميده مع الرمله مع الدراري مع مع الصهد ومع البحر مواج انا بدا عمليه الهضم دابا استعصات عليا عمليه الهضم وحق باش يكون عندهم الخاطر ينصبوا كسكسو في البحر تشوفوا غير السميده والرمله والدراري الصغار واخا ماشي مشكل. ولكن من تاكلوا ويبقى العظومه ديال اللحم ولا ديال الدجاج علاش كتخليوهم في الرمله؟ انا لا اعمم ولكن كنهضر على اغلبيه ساحقه لان التصاور ديال البحوره ديالنا في المغرب كيشوهوا الصور اللي كيدوروا في لي كونط وفي فيسبوك ديال البحوره ملي كاين الناس كيطلعوا من البحر حشوم يهزوا فاطيهم يهزوا ولادهم يهزوا مقاليهم يهزوا كلشي معلوم ولكن الزبل خاصو يبقى سوغ بلاص. انا هذه ما كدوزش ليا وما كنفهمهاش انا هادشي علاش كنعيب باخك وانا زعما دايره انديانا جونز ما في ام سي ما شنو مود بغيتي نحيد هادشي الخاطر كتكسكس مع الرمله ازاي مش عارفه. والله انا هادشي علاش عيب الطنز ديالي ايتي دون لو سونس غير ما تخليوش الزبل موراكم حيت عيقتو بزاف. كاين واحد لو جروب ديال لي داربيست في فيسبوك لو كان تشوفوا الناس اش كيبوستيو امين ولا لومب زوينه عقاب شديد يوم القيامه وتشغل امك سوق طاسيلتك عقاب شديد وانت زعما انت زوين انت ما داير والو انت يا نظيف انت مالك على الارض وداخل باش كتنصحني ياك تنوض كاع صار لك يحس براسو بانه هو احسن مني ومتدين عليا وما دايرش الذنوب ما بقاش يدخل يتفرج فيا. الله يسهل عليكم برك من النفاق الاجتماعي وجمعوا شويه راكم عارفين علاش كنقول جمعوا فوادكم عليا الله يسهل عليكم. لك عقاب شديد في الاخيره شكون قالها لك شكون قالها لك باي واتساب توصلتي باش وانت متاكد من نفسك العفيف والشريف ويا اختي العفيفه الشريفه ويلي. وفي الصراحه نتوما راه تخلوا الواحد يخسر الهضره والله العظيم هو صافي قطعتي الواد ونشفوا رجليك حكيتي قدامك ونسيتي ايامك خلاتها فاطمه التاويل. الواحد يشوف راسو انا جو نوزغي جامي ديرا كيلكا ناري غتمشي لجهنم ناري قفرتي عليك يا عقاب شديد. انا ملي كنت متدينه واحد الوقت كاع كنت متزمته وما كنتش كنقدر نقول بحال هاد الهضره ما كنتش كنقدر نتجرأ نقول هاد الهضره لشي حد. سالي عمو توي شي توا وفين غنكون بيان سور شوي شي مو الخير اللي ما دير هي نتوكل ما ما يسبق قلت لي اكادير شنو هو الراي ديالك؟ اكادير مازال ما بغاش يطلع ليا معاه الزهر ما نكذبش عليكم زوينه ولكن الا خيرتيني بين بزاف المدن ماشي هي اللي غنسبق. سي با موا كي بارل في ميسنجر الله يسهل عليكم انا راه ما كنهضر مع حتى شي واحد في ميسنجر وما كنهضرش في فيسبوك مع حتى شي واحد الله يسهل عليكم. وكنعاود لكم مليون الف مره هذاك لو كونت اللي في فيسبوك راه ماشي انا راه سي ان فو كونت سينياليتو مليون الف مره بقى لي غندير نرفع عليه دعوه تا هو مع خوتو وجهك قاصح حتى وجهك ماشي قاصح اللي مع اللي داخل تفرج فيا وجهك قاصح بالسيف ما يكون قاصح مع بنادم بحالك
شنو بغيتيني نكون بحال اختك اللي حاقر عليها، ولا بنت خالتك اللي كتخلع فيها، ولا بنت الجيران اللي داير فيها رجوله عليها؟ او ولا ما قديتيش تبين الرجوله ديالك على العائله، جا باغي تبينها عليا انا وجه قاصح. انا راجل ماشي قاصح، مقصدر. Salut Lilou. Ce sont des fossiles, une extension. C'est une extension. كنديرها عند ماتريوشكا بوبي روس. كل مره كندير موديل في شكل. دابا درتهم هكا، ديك المره كديرهم شويه ناعسين كيهبطوا لي عينيا. هما دي فوا كنبغي داك افي ايلاينر، ولكن كيهبط لي لو ريغار. مي كيعجبني كل مره كنبغي نوع شي حاجه جديده. انا ماشي احسن راقصه في العالم، نو نو سي با فري. كاينين راقصات مانيفيك. انا اaujourd'hui je représente la femme libre marocaine. صافي. اللي ما عندهاش، ماشي ما عندهاش، اللي ما n'a pas assez de gens اللي غيتبعوها باش يوصلوا الافكار، الافكار دو ليبرتي. je suis là pour le faire. لا لا لا، vous me dites beaucoup de belles choses. شكون ما نجاوبش على هاد لي كومونتير دو مير، واخا انا كنتشابه هاد المرات نجاوب. J'adore ton franc-parler. Ouais, c'est la vérité. حيت هادشي on a marre. صافي وزادوا فيه. سانسيرمون زادوا فيه. واش حنا راجعين للور ولا غادي للقدام؟ راجعين للور. كيف قلت لكم، باغمي لا شوز اللي كتبرهن على اننا غاديين للور وماشي للقدام في لا ليبرتي ديالنا، سي كو ملي كتمشي للبحر يوسف، ملي كتمشي للبحر لقيت بان كلشي لابس حوايجو، كلشي كيعوم بحوايجو. قال لك لا انت باغا تفسدي البلاد، غنجي انا اللي غنفسد المغرب. يا سلام يا سلام. وهو رمو اكبر سحاره في الدرب، وجداه كانت اكبر ماده في المغرب، ويجيو يقول لك انت يا فاسقه باغا تنشري الفساد في المغرب. وهو شفار ولا شمكر ولا مشرمل، ضحك على 66 دريه، كاذب على 100 اخرى، ويجي عندي انا يقول لي انت كديري الفساد. ياك اخويا ياك حنيني انت كي درتي؟ لا توشتي راسك في المرايه ولا لا؟ كما انا لا اعمم، ولكن نتوما عارفين وانا عارف. ها ما تسوقيش لهم، لا نتسوق لو فيت بان بنات بلادي ولاو ال بريفير تلبس السروال وتريكو تعوم به، واخا ماشي محتجبه. دابا تكوني محتجبه لبسي البوركيني ديالك، يا با سوسي، انت محتجبه ما كتعريش، ولكن غير باش ما تسمعيش وسط البحر اختي واش ساكنه هنا، ولا يكون كيعوم ويقيسك بيديه زعما ما شافكش. يا سلام. ولا كتلبسي الشرطه باش ما تسمعيش، يا رقيقه يا غليظه يا، مهم راكم عارفين بشحال الزبده بشحال الفرماج، وانت غاده في ديك لا ليست ديال الطلوات ديال والو. On est revenu en arrière. Il y a quelques années, البنات كانوا كيعوموا في لي بلاج بوبليك بمايو دو بيس عادي جدا. اوجوردي تلبسي مايو دو بيس انت اللي ماشي عادي، وهاد البنات كيخنزروا فيك ويطلعوا فيك وينزلوا فيك زعما انت اللي ماشي عاديه. ياك والحمد لله الحمد لله قانونيا في المغرب عندك الحق تلبسي مايو دو بيس. شاكان سافي كوم يلفو على بلاج. انا جو سي اون تران دو بارلي على البنات ولاو كيلبسوا شورت وتريكو غير باش ما يسمعوش الهضره. اما سي ان شوا، شاكان في سكيل فو هوروزمون. ولكن بوركوا تو كريتيك توجور لي زوم اي لي فام؟ نو باسكو لي دو عندهم لي ديفو، ماشي غير لي زوم اللي ديما غالطين، غير باسكو كتفرج فيه. اما جو كريتيك اوسي لي فام. ملي كنقول لهم تاكل لك ديفوات، امك هي الاولى اكبر سحاره وفرتكت العشاش في الدرب ديالكم كتخدم الدريات، او جو نسي با، اكيد انت شابع دي فوات وقبيلتك كلهم شابعين دي فوات. نو فيان با بوانتي دي دوا لي زوطخ، الا فهمتيها. جو فوالا سلمى كا ان جو فيان دون بارلي بنادم ما كيسمعش. سالي اليف ديزاين حتى الغدا ما شيري اليوم ما ساليتش. باغ اكزومبل في الشمال الناس كيلبسوا، جي فو الناس لابسين دو بيس، ولكن سي جينون. جي ريماركي سا سي جينون. واختو مصاحبه مع راجل مجوج في الدرب اللوراني، لا ولا اختو طايحه مع راجل صاحبتها
هو عارف هذا الشيء، ولكن ما خفتو كدور معاه وكيشوفها سالته باللي غادا كتلاقى مع السي محمد راجل سناء ضارب الطم. نتوما نوضوا تقعدوا شكون عارفكم قدي. راه كل عائله، شوفوا كل عائله فيها مشاكلها وفيها ناس شابعين دي فوات. انا الاولى شابعه دي فوات. تحد فينا ما سورتو ملي كتكون في واحد لاج وباقي باغي بوكو تشوز في الدنيا، راه اوني لوان ديتر بارفي. هذوك اللي ما عنده حتى فلوس الطوبيس ويمشي يشوف بحر، خاصو يشوف العرا والفسق لا ويشبع فيك سبان. هو ماشي باغي يمشي يشوف المايوات، ولكن ملي غيشوف المايوات ما غاديش يقدر يقيس، خاصو يسبك باش يبرد شويه. وي عرفتي جو مغابيل بنتي شحال كانت عندها؟ بنتي كانت عندها 12 عام الكبيره، دونك صافي 3 لا كانت عندها صافي 3 وي. ديت بناتي بجوج للبحر، الدريه الصغيره ديتهم بورت 14 عين دياب، سمعوا مزيان. دونك بنتي عندها 12 عام لابسه مايو دو بيس، بنتي الصغيره لابسه مايو، انا لابسه شورت وتريكو، حيت عقلي فراس الجمل فراس الجمال. ديك الوقت ما مش مستحمله وما قادراش وما فيا ما يسمع والو، كسكس بس بس. شوفي قلت دابا غندي معايا البنات صراحه ما يمكنش. جا عندي واحد قال لي واش نعاونك في الدريه الصغيره ما كانت كتهرب ليا في الماء. جا واحد واش دو بناتك، جا واحد واش دو اختك، واحد شفتو حق الله العظيم انا غير مني شفتو كيريق على بنتي عندها 12 عام صافي طلعت من البحر. صافي ما يمكنش تولي غادا البحر وبيدوفيل دري حمار كيزهلك على بنتك عندها 12 عام. هادشي اللي ما زهلش على بنتك اللي عندها 6 سنين ولا 5 سنين. لي بيدوفيل اللي مليوحين ومشتين عندنا وقال لك لا حق التربيه الجنسيه واش باغا تفسدي اخلاق البلاد. نوضوا تقعدوا نوضوا شوفوا لا فيغيتي اون فاس. اون ان غرو بروبليم دو فون ديدوكاسيون سيكسويل. الموات والبوات ما كيشرحوا لولادهم، ما كيعطيوهم، ما كيدوزوا ليهم مع الحليب الرضاع، ما كيدوزوش ليهم لو ريسبي اونفير لانديفيدو. يا مرا يا راجل ما كاينش هادشي. كتنتظروا شي منتوج غيطلع لنا شي منتوج زوين. وعاد تبارك الله للاسف في بوكو دو فامي الراجل كيعير المراه كيقول عيط الحماره تاع تمك، الام كتقول البو كيخرج كتبقى عليهم داك ديال بواك الله ينعل الحمار تاع بوك، الله ينعل الحماره تاع تمك، الله ينعل والديك، الله ينعل امك، الله ينعل ديالهم. او سي نورمال الدري يخرج للزنقه يشبع في دريه سبان حيت لابسه مايو دو بيس. وي سي نورمال سي نورمال. تو سوار دابا شوي كوم توا جو نو بوست با. عرفتي فراسكم اخر مره بوستت تصورت البنات درقت لهم كلشي اللي موتيكون حيتاش ما كرهتش انايا نشارك مع كل كنت مع دي جون نقيين وما خايفاش من لا بيدوفيلي. انا ما كرهتش حتى نطلع ما في افيك مي في وتا انا راه جو سو اون مامون وكنحماق على بناتي. جو نو سوي با اون مير بارفيت لوان دو لا، ولكن كنعيش مع بناتي دي شوز ما كنكرهش ما كرهش نشاركهم معاكم. كل ما فيكم واحد القفه فيكم ما فيكمش الثقه. بنادم يسكر تصويره يمشي يدير على شي حاجه نري ما يمكنش. وهذا الشيء اللي كاين للاسف سي اون رياليتي. ملي باقيين كتسمعوا ويلي واحد لا فيديو كدور مرا عندها شي 60 عام قالت لك اغتصبها وهي قالت لي اوكي غازيد سيريا فهذا ما تلاحي منه. الا ما تسوقيش راه بزاف ديال البوزبال كيدخل. سمحوا لي كاين بزاف الناس زوينين وكاين البوزبال موجود. دونك نو فو كونسونطري با. الناس اللي كيبغيوني ما تقراوش لي كومونتير الخايبين. انا راه غير كتبان لي كلمه وحده خايبه والله ما كنشوفها. وليو بحالي ما تضربكمش النفس عليا في الكلام الخايب. راه غير واش دابا بنادم كيعير غتوا ديري فيه راسك. والله ما تضربك النفس عليا الهام لاس طومبي. زعما في السبان وهادشي تو طونفو. ما شفتوش السيده الشارفه المراه كبيره شويرفه تغتصبت وقالت لهم انا قلت ليه اوكي ولكن هي بقات مرعوده في الاخر. جرب ما فهمتش اللي تيعير كيدار وحامل ناري هاد الكلمه ما كنبغيش نقولها امين وخليتيني نقراها حشومه عليك. شوف وحده كتبت لي واخا تبقاي اخر وحده والله لا ديتها فيك وانت اللي داخله عندي. انت داخله كتفرجي وما ديتيهاش فيا مسكينه حبيبه. شتي الهام tu vois de quoi je parle.